اوكي دونك كلشي ما عنده حتى شي مشكل غير نبداو. اوكي داكوغ يلا. اوكي دونك كنبدا بواحد لارابيل حيت كاين بزاف اللي ما حضروش لا سيونس رقم واحد. دونك نعطي واحد التعريف بسيط. دونك معكم حمزه ايشو، دكتورون في فيزيك شيمي، واحد شويه ديال الفيزيك وشويه ديال الشيمي. بلي بريسيزامون في الالكترونيك موليكولار، الناس اللي كيسمعوا عليها شي شويه. جونطون غيان، راه عندك مشكل في الميكرو، في الاخر خصك تاكتيفي الاوديو. كتبوا لها هذيك اللي كتقول لكم ما كتسمع والو باش ما نبقاش نعاود هذا الميساج هذا. اوكي دونك اللي عنده دي كيسيون في اي حاجه عندها علاقه في الالكترونيك موليكولار. دونك الالكترونيك موليكولار هي الالكترونيك، هي غادي نستعملوا لي موليكول باش نديروا دي كومبوزون الكترونيك بحال لا ريزيستانس، كاباسيتي اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي دونك هذا الدومين فيه بزاف ديال الشيمي، فيه بزاف ديال الفيزيك. ديجا درت ماستر في النانو ماتيريو، دونك اللي عنده دي كيسيون في النانو ولي نوفيل ماتيريو دونك تا هو مرحبا. ديجا عندي ماستر في لانفورماسيون كوانتيك، دونك الدراري اللي عندهم شويه اللي باغيين اون اورينتاسيون على لانفورماسيون كوانتيك تا هو مرحبا. وديجا عندي دي تي في لي زينيرجي رينوفلابل، دونك تا الدراري ديال لي زينيرجي تا هما مرحبا بهم. وتا الدراري ديال الفرونسي تا مرحبا بهم، حيت ديجا دوزت من لا ليتيراتور فرونسيز في لافاك ديال فاس. اوكي دونك هادشي غروسو مودو. وبيان سور عضو في مع ليكيب ديال بين ساينس، اللي غادي تلقاو بزاف ديال لي بروف. دونك اشاك فوا واحد غادي يطلع وغادي يدير لكم ان لايف. بيان سور كنعطي دي كور في لونيفرسيتي ديال تولوز في لو كادر ديال الفورماسيون ديالي، دونك كور ديال الميكانيك. حتى اللي عنده دي كيسيون في القرايه على برا تا مرحبا بهم. مره كندير دي سيونس ديال لورينتاسيون، حيت دزت بزاف ديال الجامعات فرنسا كندا المغرب خلاص ساليتو كامل. دونك اللي عنده دي كيسيون ابري تا هما مرحبا بهم. راه كاين واحد جروب دورينتاسيون ما عرفتش واش كلشي داخل فيه، مي دابا نبارطاجيوه حتى هو. اوكي نبداو على بركه الله. دونك غندير واحد البتي رابيل الشباب عاد ندوز اللي مهم. اوكي دونك شنو قلنا اللي فكرني هذيك المره كنا بدينا. دونك خلاص لو كور ديال الميكانيك غروسو مودو فيه دو بارتي. اي لا بارتي الاولى كما قلت لكم غادي نهضروا على سينيماتيك. اوكي لا سينيماتيك هي غادي ندرس لو موفمون سون سانتيريسي او فورس، بلا ما نهضر على لي فورس على القوى. اوكي يعني ما غادي نهضر لا على نيوتن حيت نيوتن هو اللي فيه القوى. اوكي دونك لا سينيماتيك غادي نديفيني شنو هي اون فيتاس، شنو هي اون اكسيليراسيون، شنو هي الفيكتور بوزيسيون متجهات الموضع، شنو هما لي كوردوني ديال او ام في اكس ايغريك زد او لي كوردوني كارتيزيان. دونك غادي نديفيني واحد لو سيستيم دي كوردوني نسمي لي كوردوني حداثيات ديكارتيه. موراها الحوايج الجديده اللي غادي تشوفوهم هذا العام هما لي كوردوني سيلندريك. دونك غادي نشوفوا شنو كنقصد بسيلندريك، على سميتهم سيلندريك. وبيان سور غادي نشوفوا لي كوردوني سفيريك، على هما سميتهم سفيريك. دونك غروسو مودو اي كور ديال الميكانيك كنقسم لهاد الجوج. البارتي الثانيه ديال السينيماتيك كاينه حتى هي جديده عليكم، كاينه لو شونجمون ماشي جديده بزاف حيت الدراري ديال البيسي غادي يكون ديجا شافوا لا باز د فريني. دونك شونجمون د ريفيرونسيال. غنشوفوا كيفاش كندوزو من المعلم للمعلم، شنو كيتبدل. الا بغيت نكتب مثلا لا فيتاس واحد المعلم اكس، شنو هي لا فيتاس واحد المعلم ايكغيك، ساشون مثلا كو المعلم واحد كيديبلاصا بارابور المعلم جوج. دونك هادشي مازال ما شفتوهم. دونك هذا هو البارتي اللي غادي تكون فيها شويه ديال الكالكول. البارتي الثانيه دون ان كور ديال الميكانيك كتسمى لا ديناميك. دونك هي كتسمع الديناميك فاش خصك تفكر. دونك هنا غادي يدخلوا لي فورس وغادي تدخل المعادلات الزمنيه لي لوا اوغير. اوكي دونك هنايا غادي ايتوديي دونك لا ديناميك، ايتوديي لو موفمون مع لي فورس. اوكي دونك اون فوا كنقول فورس اوتوماتيكمون شنو كيجي لي ببالي؟ كيجي لي شكون هذاك؟ دوزيام لوا ديال نيوتن، القانون الثاني ديال نيوتن. اوكي بيان سور اور ايكيليبر. ليكيليبر شنو كديروا؟ مجموع القوى كيساوي صفر ليكيليبر في التوازن. دونك غادي ندرسوا هذه وغادي نشوفوا شنو هو
معلم غاليلي معلم ماشي غاليلي نون غاليليان. دونك هادشي كامل غادي نشوفوه في لابارتي ديال الديناميك. اوكي شي واحد يجاوب هاجر ما عرفاش اكتيفي الزوم اللي بان لكم الشباب ما عرفش اكتيفي حاولوا غير تجاوبوا بشي ميساج باش هو يدخل. داكور دونك اوكي دونك كاين شحال من واحد كيتسنى لادميسيون. هادشي باش كنقول لكم نجيو في الوقت. لا مشكله خصني نبقى نرجع ليكرون الثانيه هي اللي فيها لي زادميسيون. اوكي دونك ماشي مشكل مازال بدينا. اوكي داكور دونك غادي نحاول ندير الرابيل ديال داكشي اللي درت هذيك المره. دونك اول حاجه اي كور غادي تلاحظوا بانكم اي كور قريتوه اول شابيتر شنو كيكون. دونك اول شابيتر في لامبورط كيل كور الميكرو. اوكي دونك اول شابيتر تلاحظوا فاش تقرا ان كور دو فيزيك خصك تشوف شنو هما لي ماتيماتيك اللي غادي تحتاج في هذاك لو كور. مثلا في نيوتن او في الميكانيك شنو هو لي مات اللي غادي نحتاج. شنو هو التيب ديال المات كالكول فيكتوريال. غنحتاج غير لي فيكتور وصافي نتعامل مع لي فيكتور وصافي. علاش لي فيكتور حيت لا فيتاس سي ان فيكتور لاكسيليراسيون ان فيكتور اي حاجه لي فورس سو سون دي فيكتور. اوكي كاين واحد لو كور كيشبه لا ميكانيك دو بوين مي ما كتعاملش مع لي فيكتور كتسمى لا ميكانيك اناليتيك. دونك لا ميكانيك اناليتيك الدراري ديال الفيزيك كيقراو حتى الاس 5. دونك في هاد لا ميكانيك هادي كنستعمل واحد لي زيكواسيون بيان سبيسيال اللي ما فيهمش كاع لي فيكتور ما فيهمش الحس ديال لي فيكتور كيتسموا لي زيكواسيون ديال لاغرانج. السلام عليكم سي حمزه كتسمعني؟ وي كنسمعك. اسمح لي الا قاطعتك. دونك الشباب الله يرضي عليكم اللي غيكون عندهم موديول ديال الالكتروستاتيك سواء الناس ديال لانسا اللي غيكون عندهم دابا اللي كيسموه فيزيك او المانيتو او الناس ديال لي فيستي اللي عندهم في الالكتريسيتي ولا الناس ديال لي سي ام بي اللي غيكون عندهم الالكتريسيتي في الدوره في اس 2. دونك هذا الكالكول فيكتوريال غيسهل عليا بزاف ديال الحوايج انا فاش غنجي غنقريت من داك الشيء يعني حتى انا كنعاود معكم هاد لابارتي. دونك حاولوا انكم تركزوا فيها مزيان مع السي حمزه. ميرسي. وي كما قلت لكم هذا لو كور هذا علاش هضر يوسف على الالكتروستاتيك حيت الالكتروستاتيك غادي تشوفوا لي فورس ديال الكولوم القوه ديال الكولوم. دونك غادي تتعامل مع لي فيكتور بزاف. دونك والله ما حيدوا عليكم هاد لابارتي ديال لي فيكتور من دابا. دونك نتوما كلشي كيعرف شنو هي متجهه. هي واحد لا غروندور ماتيماتيك كاركتيريزي باغ واحد البوان دابليكاسيون والاكستريميتي ديالها بيان سور عندها واحد دي بروبريتي عندها لو سونس المنحى الاتجاه لا نورم. دونك لا نورم قلنا عنده ثلاثه ديال السميات خصني نحفظهم ثلاثه الموديول اللي هي الشده او لانتونسيتي اللي حتى هي كتعني نفس الحاجه. دونك شنو هي لانتونسيتي هي المسافه ا بي. دونك هذه نسميها ا. اوكي دونك عاوتاني في الكتوبه تلقى كل واحد كي كيرمز لها. كاين اللي كيرمز لها بحال هكا كاين اللي كيكتب غير ا بي نيشان. سي بون. دونك هادشي اللي خصني نكون كنعرف على واحد الفيكتور. دونك لوريجين لا ديريكسيون الاتجاه والمنحى لانتونسيتي. دونك انا ما غاديش ندخل في هذاك الشيء ديال لي فيكتور بزاف. دونك غادي نمشي نيشان لو برودوي سكالير اللي كيهمني انا لو برودوي سكالير الجداء السلمي. دونك اغلبيه ديجا شافوا. دونك الجداء السلمي لاش كينفعني بالضبط. دونك نحط لا ديفينيسيون عاد ندوز لاش كينفعني. دونك شنو هي لا ديفينيسيون ديال لو برودوي سكالير اونتر دو فيكتور u واحد الفيكتور v هو تو سامبلومون كنرمز له بواحد بحال الضرب. اوكي مي ماشي واحد الضرب واحد الضرب بيان سبيسيال. اوكي واحد البرودوي بيان سبيسيال اللي غنسميه لو برودوي سكالير اللي هو لا نورم كتشد u كتحسب لها لا نورم ديالها كتشد v كتحسب لها لا نورم ديالها وكتضرب في الكوسينوس ديال الزاويه بيناتهم. اوكي دونك عندك مثلا واحد u هنايا وعندك باغ اكزومبل واحد في هنايا. دونك عندك واحد في هنايا. اوكي وبيناتهم واحد الزاويه الفا. سي بون. دونك كاين اللي كيعجبو يسول غادي يقول لي شنو كيعني جيومتريكمون هذا لو برودوي سكالير. اوكي دونك عرفنا لا ديفينيسيون هي الموديل في الكوسينوس وين في لا جيومتري في الهندسه حيت لي فيكتور عندهم علاقه مباشره بالهندسه. دونك خصك ضروري تفهم في الهندسه شنو كتعني. اوكي دونك في الهندسه كتعني تو سامبلومون اون بروجيكسيون كيفاش كندير الاسقاط. اوكي دونك شنو معنى u سكالير v. اون فيت كتشد هاد في هذه كدير الاسقاط على u شنو كتعطيك
كتعطيك واحد المسافه هذه، هذه المسافه هذه باغ اكزومبل. دونك هنايا دونك نديرو يو صغيره باش يبان لكم. دونك فرضا ان يو هي هذه، اوكي. يو مثلا نديروها غير صغيره بحال هكا غير باش تبان لكم لا بروجيكسيون وصافي. اوكي دونك شنو هي لا بروجيكسيون دو في؟ خصها تكون الاسقاط العمودي. دونك الا درتي الاسقاط العمودي غتعطيك هنا واحد المسافه، هذه المسافه هذه، اوكي. هذه المسافه هذه ماشي يو، يو ها هي حد لهنا يو. دونك هذه المسافه هذه اللي هي لا بروجيكسيون ديال في على يو كتسمى هي لو برودوي سكالار. بيان سور العكس صحيح، يعني بامكانك تشد يو عاوتاني دير لا بروجيكسيون على في. خصها تكون عموديه. دونك الا درتي الاسقاط العمودي، دونك هنايا ما عرفتش واش نقدر نجيبها صحيحه. دونك كتعطيك واحد المسافه هنايا، اوكي. دونك الاسقاط ديال يو على في، ومن بعد غتلاحظوا بان هذه المسافه راه هي هذه المسافه، يعني بحال درتي الاسقاط ديال يو على في بحال درتي الاسقاط ديال في على يو، اوكي. دونك لو برودوي سكالار جيومتريكمون شنو كيعني؟ كيعني الاسقاط، لا بروجيكسيون، اوكي. دونك الا نرجعكم للاكس ايكغيك، دونك انا نرجع لكم الاكس ايكغيك باش نفكركم. دونك خذ هنا عندك واحد المعلم اكس، اوكي. طاق الميكرو الشباب يحيدوا للسلمى، اوكي. دونك عندي واحد المتجه هنايا، واحد المتجه هنايا، هذا المتجه في. بغيت الاسقاط ديالها على هذا المحور اكس، شنو كنتو كديروا؟ دونك شنو هي هذه المسافه هذه؟ الا قلت لك الاسقاط ديالها العمودي كتعطيني واحد المسافه، ياك كتعطيني هذه المسافه هذه، سي بون. دونك الاسقاط ديال في العمودي على لاكس اكس هي هذه المسافه اللي بالصفر هذه. دونك شنو هي هذه المسافه؟ نسميها مثلا في اكس. شنو هي؟ هي تو سامبلومون في كدير لا برودوي سكالير مع الاي، سي بون. ولا بغيتي الاسقاط العمودي ديال في على المحور ايكغيك اللي هي مثلا في ايكغيك، شنو هي في ايكغيك؟ هي في متجهه في سكالير جي، اوكي. وشنو كنعرفوا على المتجهه في؟ الا بغيت نكتبها في هذا المعلم اكس ايكغيك كنعرفوا بانك تكتب على شكل في اكس الاسقاط ديالها على اكس سويفون اي زائد الاسقاط ديالها على ايكغيك سويفون جي. ولا عوضتي في اكس وفي ايكغيك بقيمتها، شنو هي في اكس؟ قلنا هي في سكالير اي سويفون اي زائد في سكالير جي سويفون جي، سي بون. مفهوم هذا؟ دونك فاش تسمع برودوي سكالير، برودوي سكالير راه هو تو سامبلومون الاسقاط، كنشد متجه كندير لها اسقاط على واحد المتجه واحد اخر. مفهوم هذه القضيه هذه دابا حد الان؟ تفاعلوا معايا في لي كومونتير. مي بروف سكالير دو اتر ايغال، علاش ايت ايغال زيرو؟ عاد نديسكوتي الحاله ديال ايت ايغال زيرو. دونك فوقاش تكون ايت ايغال زيرو؟ كيكونوا بيربونديكولار دو فيكتور. اها دونك ارجع لا ديفينيسيون ديال البرودوي سكالير. مثلا عندك في سكالير يو ايت ايغال زيرو. شنو قلنا لو برودوي سكالير؟ قلنا هو في فوا يو فوا الكوسينوس ديال الفا. الا كان هادشي ايتيكال زيرو خلاص هذا الموديل ديال في كنعرفوا لي ديفيرونت زيرو. الموديل ديال يو راه مسافه تا هو ديفيرونت زيرو. دونك شنو تبقى ليا؟ الكوسينوس ديال الفا ايتيكال زيرو. فوقاش الكوسينوس ديال الفا ايتيكال زيرو؟ فاش كتكون الفا ايتيكال ا بي سور دو. دونك فوقاش غادي يكون لو برودوي سكالار ايتيكال زيرو؟ هي الا كانت الفيكتور يو هكا والفيكتور في هكا وبيناتهم زاويه قائمه، سي بون. دونك مزيانه من جبتو هذه. دونك هادشي اللي كنت باغي ندير. غندوز دابا لو برودوي سكالار ونشوف غير فين غادي ينفعني هذا لو برودوي سكالار وصافي، بلا ما ندخل في لي ديتاي ديال الماطو اكسيتيرا. دونك في لي زيكزارسيس ديال لا ميكانيك بارفوا كيقول لك جبد لي لونغل الزاويه ما بين جوج ديال لي فيكتور، باغ اكزومبل فيكتور اكسيليراسيون مع الفيكتور فيتاس ولا فيكتور بوزيسيون، سي بون. دونك هذيك الساعه دماغك فين خصو يمشي؟ خصو يمشي للبرودوي سكالار، اوكي. علاش؟ حيت قلنا بان الكوسينوس ديال الفا شنو هو في باغ اكزومبل سكالير ا مقسوم على الموديل ديال في فوا ا، سي بون. دونك ها هي الحاجه الاولى فين غادي ينفعني لو برودوي سكالار. فاش غنبغي نحسب الزاويه ما بين جوج المتجهات، بيان سور غادي ندوزو نديرو تمرينات باش يبان لكم هادشي. يلا فين غادي ينفعني؟ قلنا لو برودوي سكالار باش ندير اون بروجيكسيون. هذا هو الغرض ديال البرودوي سكالار، باش ندير واحد الاسقاط. وفين غادي ينفعني عاوتاني؟ لو برودوي سكالار
باش نبين بان دو فيكتور سون اورتوغونال ولا لا اورتوغونال متعامدين. دونك فوقاش غادي يكون متعامدين فوقاش تكون او متعامده مع في الا كان لو برودوي سكالير ديالهم مالو ايتيغال ا كوا زيرو ايتيغال ا زيرو. وغادي يعاونني عاوتاني باش نحسب واحد لا كروندور وحده اخرى اللي هي لا نورم. حيت شنو هي لا نورم ديال واحد الفيكتور ا بي؟ لا نورم ديال واحد الفيكتور ا بي اون فيت راه هي لا غاسين ديال ا بي سكالير ا بي. يعني لو برودوي سكالير اون فيت راه عنده علاقه مع لا نورم. اوكي سي بون. دونك غير تشوف شي كيسيون فيها بين بان لاكسيليراسيون اللي بيربونديكولير مع لا فيتاس او لا البوزيسيون بيربونديكولير او لا حسب لي لونغل انتر دو فيكتور. دونك دماغك خصو يمشي لو برودوي سكالير. علاش سميتو سكالير بعدا؟ حيت هذا راه عدد. فين هو؟ حيت الا رجعت لهنا المنظم ديال واحد المتجهه او راه عدد، المنظم ديال واحد المتجهه في راه عدد، والكوسين ديال واحد الزاويه راه عدد. عدد في عدد في عدد كيعطيني عدد. دونك عليه سميتو سكالير. سي بون. غندوز لو برودوي فيكتوريال باش ما نضيعوش بزاف د الوقت حيت هادشي مازال ترجعوا للفيديو الاول راه اون ديتاي. داكوغ نشوف واش كاين. اوكي دونك كاين اللي كيتسنى هذا هو المشكل. اوكي ندوز دابا لو برودوي فيكتوريال. دونك هذا واحد النوع سبيسيال ديال لو برودوي. دونك كنحط لا ديفينيسيون. هذا لو برودوي فيكتوريال كنعرف لا نورم ديالو. مثلا كنرمز له يو فيكتوريال في. اوكي لا ديريكسيون ديالو الا بغيت نعرف حيت هذا راه سي ان فيكتور يو فيكتوريال في كتعطيني واحد المتجهه. هذيك المتجهه بيان سور خصني نعرف عليها بزاف ديال الحوايج. خصني نعرف لو موديول ديالها الاتجاه ديالها اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك الا بغيت نعرف لو موديول ديالها دونك غنبدا بلو موديول ديالها نسميها هي دبليو. دونك هاد يو فيكتوريال في نسميها هي واحد المتجهه دبليو. اوكي شنو هو الموديول ديالها؟ كيشبه شي شويه البرودوي سكالير. دونك شنو هو الموديول ديال دبليو؟ يعني شنو هو الموديول ديال يو فيكتوريال في fois la norme de U fois la norme de V fois la valeur absolue Très sinus. bien. ما ننساش واحد لا فالور ابسولي حيت هذا لا نورم. حيت السينوس خلاص الا كانت الفا 0 بي دونك ما كاين حتى شي مشكل. ميرسي ما ننساش هذا حيت الموديول راه بحال القيمه المطلقه عليه عنده نفس الرمز. دونك خصو يكون بوزيتيف. ما تنساوليش هذه القضيه هذه. المشكل بغيت نعرف لا ديريكسيون ديالها. لا ريغل دو لا مان خصنا ديك الساعه نستعمل سوا لا ريغل ديال تيغ بوشون. دونك هنا ما يمكنليش نشرحها صراحه شويه خصها فيديو. تيغ بوشون اولا لا ريغل ديال لا مان دروات. اوكي دابا نورمالمون صيفط لكم فيديو اللي كنشرح فيه بيدي حيت مان دروات ما يمكنليش نرسمها هنايا. اوكي مي اللي كنعرف عليها هاد الدبليو هذه كنعرف عليها واحد الحاجه واحده اخرى بانها غادي تكون عموديه على المستوى على لو بلون اللي فيه لو بلون او في. سي بون. مثلا عندي يو ايماجيني عندي واحد يو هكا وعندي باغ اكزومبل في كان خصني نديرها. اوكي ندير في نيكست. اوكي ندير هنايا هذه هي في وهنايا يو. اوكي دونك دابا تخيلوا معايا هذا واحد المستوى داخل في الورقه ياك بالصفر. هذا واحد المستوى وهذا بالصفر. دونك الا سولتك على هذا في هذه غادي تكون في هذا لو سونس هذا. خلاص لو سونس خصني نستعمل لا ريغل ديال لا مان دروات. دونك دابا نشرح لكم لا ريغل ديال لا مان دروات. دونك هذا دبليو غادي تكون في هذا الاتجاه. يعني غادي تكون عموديه على في وعموديه على يو في نفس الوقت. يعني عموديه على المستوى اللي فيه يو في. علاش الا سولتك شحال عندي فيكتور عموديه على هذا المستوى نورمالمون سوا غادي تكون هكا الفوق سوا غادي تكون لتحتها. بامكانك تثبتها لتحت ياك. علاش اختاريت الفوق؟ اون فيت كما قلت لكم غنستعمل واحد لا ريغل ديال لا ريغل ديال تيغ بوشون. دونك انا شنو باغي؟ انا باغي دبليو. شنو هي لا ديفينيسيون ديال دبليو؟ قلنا هي يو فيكتوريال في. يعني غادي يمشي من يو لفي حيت العكس ماشي صحيح. الا مشيتي من يو لفي يعني كدور في هذا الاتجاه هذا. سي بون. اوكي دونك الدراري صحاب الميكرو نبقى نباني. ما نبقاش نقول اشاك فوا الميكرو. سوبريمي. سي بون. اوكي دونك الا مشيتي في هذا لو سونس هذا وسولتك ايماجيني بحال الا عندك هنا واحد القريعه د الماء
ودورتيها في هذا لو سونس هذا، في هذا الاتجاه هذا، في هذا لو سونس هذا. دونك باش يبان لكم هذا لو سونس هذا. واش كتحل هذيك القريعه ولا كتسدها؟ دونك اوفرير، دونك دبليو غادي تكون ديما كتبع لو سونس ديال هذيك البوشونه هذيك. سي بون. وإلا مشيتي من العكس درتي في فيكتوريال يو، الا درتي في فيكتوريال يو هنا في هذه الحاله راني كنسد، دونك دبليو بريم غادي تكون لتحتها. اوكي دونك لا مان دروات شويه سهل على هذه، مي تاتيغ بوشون بانت لي سهل. لونتي سيمتري. اوكي وي دونك غتكون العكس ديالها. ما بين لي بروبريتي ديال هذا لو برودوي فيكتوريال بان كما قال لك الدري الي اونتي سيمتري. سا فو دير كوا؟ ماشي بحال البرودوي سكالار. دونك واحد البروبريتي ديال البرودوي سكالار ما كتبتهاش هنايا، ما كتبتش بان U scalaire V بحال V scalaire U، ما كاين حتى شي مشكل. سواء بديتي ب V سواء بديتي ب U ما كاينش مشكل. سيمتريك. باغ كونطخ لو برودوي فيكتوريال خصني نخدم معاه إلي أنتي سيمتريك، يعني U فيكتوريال V راها كتساوي ناقص إلا قلبتي شي حاجة خصك تزيد واحد لو موان. سي بون؟ اوكي محمد حاول ديزاكتيفي الميكرو لا رد عليك. حيت كيرجع واحد التخشيش. داكور اوكي اوكي دونك دابا غادي ندوز انا في هذا البرودوي فيكتوريال لي ماتيماتيك. دونك غتمشيو تخدموا واحد التمرينات غير باش ترينيو عليه شي شويه. دايوغ غادي نخدموهم، مي انا فاش غادي يحتاجني هذا لو برودوي فيكتوريال La surface. اوكي دونك جيومتريكمون شنو كيعني ان برودوي فيكتوريال؟ هذا لو موديول هذا اللي حسبت هنايا، هذا لو موديول هذا فين هو؟ هذا الموديول هذا اللي درت هنايا هذا en fait qu'est-ce qu'il représente? Il représente la surface اللي كيحصروه ليا جوج ديال لي فيكتور. دونك هذا راه en fait عنده علاقه مع لاغ. اوكي مثلا عندك جوج ديال المتجهات، دونك اي حاجه خصني نفهمها في لا جيومتري. مثلا نرجع لهذا المثال هذا. دونك الا بغيت نعرف هذه المساحه ديال هذا متوازي الاضلاع، الا بغيت نعرف هذه المساحه هذا en fait هذه المساحه هذه نسميها اس، راه هي لو موديل ديال دبليو. اوكي دونك لو برودوي سكالير عنده علاقه مع ياش؟ عنده علاقه مع المساحه. البرودوي فيكتوريال عنده علاقه مع المساحه. اوكي دونك فاش نقول لك عاوتاني جبد لي لاغ، دونك هادشي اللي غادي نحط هنايا. دونك لو برودوي فيكتوريال شنو قلنا جيومتريكمون شنو كيعني؟ هو لاغ كومبري entre deux vecteurs. البرودوي فيكتوريال شنو يمكن لي ندير به؟ حتى هو راه فيه واحد السينوس ياك، دونك حتى هو بامكاني نحسب به لونغل اونتر دو فيكتور. دونك بامكاني نحسب الزاويه ما بين جوج ديال لي فيكتور. انغل اونتر دو فيكتور. La norme aussi. لا لو برودوي سكالير اللي عنده علاقه بلا نورم. دونك لا نورم دونك انغل اونتر دو قلنا فيكتور بامكاني نبين به لا كولينياريتي. اوكي بامكاني نبين بان دو فيكتور سون كولينيار. Ça veut dire quoi collinéaire? Ça veut dire يقدر يكون عندهم متوازين، يعني عندهم نفس لو سونس او لو سونس كونترير، يعني بيناتهم سواء تكون الزاويه مثلا سواء غادي تكون الزاويه زيرو ولا بي. دونك ما كاين عندك مثلا او هي هذه، والا كانت الزاويه زيرو ولا بي شنو غادي يوقع لهاد لا ديفينيسيون هذه؟ شنو غادي يوقع لها؟ السينوس ديال زيرو ولا ديال زيرو غتولي زيرو. يعني الا قال لك عاوتاني مونطري كو دو فيكتور سون كولينيير شنو غادي تبين؟ غادي تبين بان البرودوي فيكتور ديالهم ايكال زيرو وانت ساليتي التمرين. اوكي دونك الا كانوا كولينيير سا فير لو برودوي فيكتوريال غادي يكون ايكال ا زيرو فيكتور، حيت راه سي ان فيكتور ما تنساوش. سي فو بلي الا بدنا لو سونس علاش درنا البرودوي فيكتوريال يو في باسكو عندنا لو سونس ديال دبليو تيكون لتحت اون با. وي كما قلت لكم هذه ما يمكنليش نشرحها في طابلو دو دي، راني كنت درت واحد الفيديو بيدي دونك كنت كنشرح به احسن هكا نشوف واش تبان عاوتاني، حيت هكا في دو ديمونسيون ما يمكنلكش تشرح شي حاجه في 3 ديمونسيون تشرحها في 2 ديمونسيون. دونك انا غادي نحاول نعاودها هنايا. اوكي دونك ايماجيني مثلا هذا واحد لو بلون ياك، هذا واحد لو بلون داير بحال هكا، دونك راه ماشي هو الدفتر، واحد لو بلون داير بحال هكا هو اللي هذا بالصفر. اوكي دونك نحاول نرسمو هذا واحد المستوى. اوكي هذا المستوى il est composé par deux vecteurs par exemple v donc نديرو هنايا v وهنا دابا نديرو e. بغيت دابا نعرف لو سونس ديال w qui est égal à u vectoriel v. دونك اول حاجه قلت لكم كنحضي باش بديت هنا، حيت الترتيب هنا مهم، كنبدا ب u
وعاد كنمشي للفي ياك كنمشي في هذا لو سونس هذا لو سونس هنا مهم سي بون وإلا مشيتي في هذا لو سونس هذا وسولتك واش كدور واش كتحل واحد القرعه ولا كتسدها دونك حاولي تجربيها الا قدامك واحد شي حاجه كتحل ولا روبيني ولا الا ضغطتي كتحلها لا كنسدو كتسد كتسد الا سديت يعني البوشنه تهبط لتحت يعني دبل غادي يكون لو سونس ديالها لتحت وبيان سور غادي تكون بيربونديكولار على هذا دونك خاصكم تيماجينيو شويه في 3 ديمونسيون دبل غادي تكون بيربونديكولار على في غير غادي تكون من التحت سي بون دونك دابا نصيفط لكم هذاك الفيديو اللي كنشرح به في بيدي وي ميرسي مسيو اوكي داكور دونك مع هادشي كامل كما قلت لكم غادي تشد لي بان لو برودوي فيكتوريال كيعاونني باش نحسب لا سيرفاس اونتر دو فيكتور ديال الباراليلوغرام l'angle entre deux vecteurs ونبين بان دو فيكتور سون كولينيير سي بون غندوز دابا لي زيكزارسيس ديالي خلاص اوكي دونك كيفاش كنحسب هذا البرودوي فيكتوريال الا كنتي كتعرف حيت واحد الفيكتور u سواء كتكون ديفيني باغ لي كومبوزونت ديالها ياك مثلا u كتكون كتساوي ux suivant i داكور دونك كنحاول نجيب عاوتاني دونك ولا نسميها او ام حيت او ام كتعرفوها مزيان دونك الفيكتور بوزيسيون متجهه الموديل كتساوي x فوا i y فوا g بلس z فوا k دابا غادي نتعلموا واحد لا نوطاسيون واحده اخرى اللي شويه سهله سو فورم ديال واحد لا ماتريس كولون اوكي دونك كتسمى دي ريبريزونطاسيون ماتريسيال ديال الفيكتور دونك فيكتور بيمكنك تكتب على هذا الشكل اولا تكتبها بحال هكا سي بون دونك حنا بقى نستعملوا هذه بزاف ديال اكس y z سي بون دونك الا بغيتي دابا مثلا او ام عندي او ام بريم دونك ايماجيني عندك عاوتاني او ام بريم الاحداثيات ديالها هما اكس بريم اي y بريم جي زد بريم كا يعني بامكاني نريبريزونطيها على هذا الشكل اكس بريم y بريم زد بريم الا بغيت دابا لو برودوي سكالير انطلاقا من هذه الاحداثيات الا كنت كنعرف الاحداثيات ما كنعرفش لا نورم كنعرف الاحداثيات اوكي حيت لا ديفينيسيون ديال البرودوي سكالير عطيتكم قبيلات فيها غير لا نورم ما فيهاش الاحداثيات دونك شنو كدير مثلا بغيت او ام سكالير او ام بريم يعني كنشد اكس y زد كنضربها في اكس بريم y بريم زد بريم دونك شنو كندير كنشد اكس كنضربها في اكس بريم نزيد عليها y في y بريم ونزيد عليها زد زد بريم بيان سور غترجعوا له في التمرينات باش تفهموا مزيان سي بون ولا بغيت دابا البرودوي فيكتوريال اونتر دو فيكتور او ام اي او ام بريم دونك هنايا هذا غير اون ميثود غير باش تعقلوا عليها فهمتينا غير ميثود ميموتكنيك كتسمى Le déterminant. وغندوز للديتيرمينون دونك كندير واحد الديتيرمينون كبير كنحط الاحداثيات ديال او ام هكا نحط الاحداثيات ديال او ام بريم قدامها بحال هكا وهنايا كندير اي جي وهنايا الكا سي بون دونك شنو كندير غادي نضرب على هذا السطر الاول وهذا الشيء اللي غادي يبقى لي هنايا غادي نسميه هذا كيتسمى لو ديتيرمينون محدد y بريم زد زد بريم ونحطو قدام اي دونك هذه غير ميثود باش تعقلوا عليه باش تحفظوا هذا لو برودوي سكال برودوي فيكتوريال بلوتو سي بون كندير واحد الناقص ديال القاعده ونفتح عاوتاني واحد ديتيرمينون جديد شنو غادي ندير دابا غادي نضرب على السطر الثاني هذا السطر الثاني ونقيد هذاك الشيء اللي غادي يبقى لي شنو غتبقى لي قلنا تبقى لي اكس و اكس بريم والزد وزد بريم ونحط هنا قدامها الفيكتور جي زائد ديتيرمينون تاع السويفون كا دونك الا ضربتي دابا على التاليه شنو غادي يبقى لك شي واحد يجاوبني دونك الا ضربتي على زد غتبقى اكس بريم راكم متبعين مع اكس بريم y شنو هي لا ديفينيسيون دان ديتيرمينون ديتيرمينون تو سامبلومون هو كتشد هذا كتضربو في هذا وتنقص منه هذا في هذا اوكي دونك باغ ديفينيسيون دونك نحطو هنا حيت بزاف الدراري اللي ما قراوش هذا الشيء دونك اكس بريم y بريم دونك شنو معنى هذا لونطاسيون هذا ولا المحدد هو كتشد اكس كتضربها في y بريم وتنقص منها اكس بريم فوا y وغادي تحسبوا هذا الشيء اللي هنايا وغتلقاو ليكسبرسيون ديال لو برودوي فيكتوريال الا كنتي كتعرف الاحداثيات اوكي حيت انا كنعرف الاحداثيات ديال او ام وكنعرف الاحداثيات ديال او ام بريم دونك خصني ضروري نستعمل هذه العلاقه هذه اما الا كنتي كتعرف لي موديول ديالها كتخدم العلاقه اللي فيها الموديول العلاقه اللي فيها الموديول هي هذه ياكم متبعين معايا مازال متبعين معايا هذه العلاقه اللي فيها الموديول ديال دبليو هي الموديول ديال يو يعني كنت مثلا كتعرف المنظم ديال يو وكتعرف المنظم ديال في والزاويه اللي بيناتهم كتستعمل هذه العلاقه مي غالبا ما كنستعملوش هذه العلاقه كنستعملوا هذه علاش حيت المتجهات كنكون كنعرف شنو كنعرف عليهم كنكون نعرف لي كوردوني ديالهم او الاحداثيات ديالهم في واحد لاباز ايجيكا داكور دونك قبل ما ندوز شي حاجه واحده اخرى واش ندوز سي بون هادشي
دونك حاولوا ترجعوا لا سيونس الاولى غادي تلقاو فيها هادشي كامل اون ديتاي. واش ندوزو لي زيكزيرسيس؟ داكور سي بون. دونك صحاب الميكرو ديزاكتيفيو الميكرو. اوكي يلا غنبداو بهذا ليكزيرسيس هذا. قال لي دونك هذا جو بونس لينسا خريبكا. دونك عطاني هنايا on donne les trois vecteurs V1 V2 V3 هادو محجوجين. calculer les normes. donc les normes واحد العلاقه ديال لا نورم مثلا الا كنتي كتعرف بامكان بلا ما ندوز البرودوي سكالير. دونك الا كنتي كتعرف الاحداثيات ديال واحد الفيكتور ا بي اكس ايكال زد ديالها، شنو كنعرفوا على لا نورم؟ العلاقه اللي كنتو قريتو في التيرمينال ديال راسين ديال اكس او كاري اكس او كاري بامكاني نخدم هاد العلاقه نيشان. سي بون. دونك هنا عندي الاحداثيات، هادو هما الاحداثيات. دونك غنستعمل هاد العلاقه اللي فيها الاحداثيات. l'écriture des vecteurs sous forme de matrice colonne. On doit pas oui خصني نديفيني لا باز مي بويسك مازال ما هضرتش على الشونجمون دو ريفيرونسيال. دونك فاش كنكتب هاد لا نوتاسيون هادي راه اوتوماتيكون نقصد هنا اي جي كا، حيت مازال ما هضرت لكم على الشونجمون دو ريفيرونسيال. اوكي اوكي دونك مزيان من حاضرين معايا هاد الامور هادي. يلا غندوز دابا ل V1. دونك V1 لو موديل ديالها قلنا كنوطيه بحال هكا. نستعمل لا غولاسيون نيشان غنخرج 1 او كاري زائد 1 او كاري زائد 0 او كاري كتعطيني راسين دو 2 V2. دونك كتعطيني 1 عرفتي دابا لا ميثود. و V3 غتعطيني راسين ديال 4 اللي هي 2. سي كلير. On déduire les vecteurs unitaires petit v1, petit v2, petit v3. Donc شنو هي الديفينيسيون عشان ندير واحد الفيكتور يونيتير؟ دونك كنرجع لكم. عندي واحد المتجهه بحال هكا نسميها ا بي. هاد ا بي المنظم ديالها ماشي واحد. اوكي المنظم ديالها ديفيرون دو واحد. سي كلير. انا بغيت نديفيني، بغيت واحد الفيكتور اللي تكون عندها نفس الاتجاه ديال ا بي، ياك نفس الملحه متوازيه مع ا بي، ولكن يكون عندها المنظم واحد. دونك شنو كنديروا؟ مثلا بغيت نديفيني واحد الفيكتور نسميها يو ا بي تيل كو المنظم ديال هاد يو ا بي خصو يكون كيساوي واحد. سي حمزه عافاك شويه ما صدقتهم واش باقي الدراري. وي سي يوسف. شوف الدراري عافاك واش تقدر تاكسبتيهم؟ لا راه كان اكسبتي، راني او ميم طون كان اكسبتي. اوكي الله يحفظك. وي راه كان اكسبتي ما تخافش. اوكي دونك شنو هي الفيكتور اللي عندها نفس الاتجاه ديال ا بي نفس المنحى ولكن المنظم ديالها واحد باغ ديفينيسيون او لا بلا ديفينيسيون راه باينه. هي كتشد ا بي المتجه ديالك اللي باغي نتايا كتقسمها على المنظم ديالها. دونك هكا كنديفيني الفيكتور يونيتير. بيان سور لي فيكتور يونيتير مهمين بزاف في الاخر. اوكي الفيكتور ا بي سور لا نورم دو ا بي تري بيان. دونك هنايا نطبق نفس لا ديفينيسيون. بغيت مثلا بوتي في 1 شنو قلنا بوتي في 1 غادي تكون هي غران في 1 مقسومه على المنظم ديال في 1. دونك شنو هي غران في 1؟ قلنا هي 1 1 0 ونقسمها على الغاسين ديال 2. دونك ما ننساش واحد العلاقه عاوتاني في لي فيكتور. دونك انا كنحاول ندير لكم. دونك الا عندك واحد لامدا في واحد لي كوردوني اكس ايكغيك زد شنو اللي كتساوي لامدا اكس. لامدا يمكن لها تدخل لداخل ما كاين حتى شي مشكل. لامدا زد. اوكي دونك الا كانت عندك هادشي كامل في 1 على غاسين 2 شنو يمكن لك تكتبها؟ يمكن لك تكتبها 1 على غاسين 2 1 على غاسين 2 1 على غاسين 2 في 0 هي 0. سواء غادي تكتبها ليا بحال هذا الشكل سواء تكتبها ليا على سو فورم ديال الفيكتور. دونك الا بغيت نكتبها سو فورم ديال الفيكتور يعني نبين لا باز نكتب 1 sur racine 2 suivant i 1 sur racine 2 suivant g plus 0 suivant k. دونك هذه هي بوتي في 1. نفيريفي واش المنظم ديالها واحد حيت قلنا البوتي في 1 خص يكون عندها المنظم ديالها واحد. دونك الا بغيت نحسب المنظم ديال بوتي في 1 شنو قلنا كنديرو 1 sur racine 2 au carré هي 1 sur 2 plus 1 sur racine 2 au carré هي 1 sur هنا ما ننساش واحد لا راسين كبير plus 0 au carré. دونك شنو تجيني الغاسين ديال 1 هي 1. دونك المنظم ديالها راه واحد. اوكي دونك راه باينه نورمال. اوكي دونك حاولوا تصوبوها ليا بالنسبه للفي 2 وبالنسبه للفي 3 تخرجوا ليا تكملوا ليا ليكزارسيس هذا. هنا قال لي كالكولي لو كوسينوس entre V1 petit V1 و petit V2. نستعمل لو برودوي سكالار حيت هو اللي فيه لو كوسينوس. دونك غنحاول نهبط
اوكي اوكي دونك غنحسب حتى بوتي في 2 باش هكا. دونك بوتي في 2 قلنا تكون هي غران في 2 على المنظم ديال غران في 2. شنو هي في 2؟ في 2 قلنا هي 0 1 0 دونك دونك تكون هي 0 اي 1 جي بلس 0 كا مقسوم على 1 قلنا دونك راسين دونك تكون هي الجي نيت. دونك بوتي في 2 راه هي الجي، هي الفيكتور جي اللي كتعرفوها اللي كتكون غاديه مع لاكس اي موازيه. اوكي دونك الا بغيت دابا نعرف لونغل اونتر في 1 و في 2 شنو قلنا التعريف ديال البرودوي سكالير هي المنظم ديال في 1 المنظم ديال في 2 والكوسينوس ديال الفا. وشنو هو المنظم ديال بوتي في 1 و بوتي في 2 حيت يونيتير واحد. دونك شنو تبقى ليا وشنو هو التعريف الثاني ديال الكوسينوس ديال البرودوي سكالير؟ شنو قلنا التعريف الثاني؟ هذا التعريف الاول. التعريف الثاني قلنا كنحط لي كوردوني ديال في 1. شنو هما لي كوردوني ديال في 1 في 1 هادو هما لي كوردوني ديالها كنحطهم هنايا 1 sur racine 2 1 sur racine 2 0. فاش كنضربها في لي كوردوني ديال في 2. في 2 قلنا هي 0 حيت هنا بامكاني نكتب 0 اي زائد 0 كا ياك دونك 0 اي بلس 1 جي بلس 0 كا. وشنو قلنا التعريف ديال البرودوي سكالير؟ كنضرب هادشي الفوقاني في الفوقاني تعطيني 1 sur racine 2 سي بون. اذا الكوسينوس ديال الفا شحال كيساوي؟ هي racine 2 sur 2 دونك الفا هي بي على 4. داكور دونك حاولوا تصوبوا حتى لي زوطخ دونك كنحدد. اوكي دونك نتوما تنساوش بان لو برودوي سكالير عنده جوج ديال لي ديفينيسيون خصني نستعمل هذوك الجوج باش كنحدد الزاويه ديما غادي نبقى نحتاجها بحال هكا. Prof, s'il vous plaît, j'ai une question pour l'utilité du produit mixte. Ouais, le produit mixte. Ouais, باغي ندير الديفينيسيون ديالو. دونك البرودوي ميكس بويسك قلنا بان لو برودوي فيكتوريال كيعطيني المساحه، لو برودوي ميكس شنو غادي يعطيني واحد لو فوليوم. كيفاش نحسب لو فوليوم؟ كومبري اونتر 3 فيكتور حيت برودوي ميكس غادي يكون فيه برودوي سكالير والبرودوي فيكتوريال. اوكي دونك حاولوا ترجعوا لا سيونس الاولى هي اخر حاجه جو بونس درتها في الدوبل برودوي فيكتوريال ولا في البرودوي ميكس. سي بون غادي نحتاجو هنايا راه كاين هنا البرودوي ميكس. اوكي دونك فاش تسمع ميكس سافو دير فيه البرودوي سكالير والبرودوي فيكتوريال. و اكزرسيس قبل ما نبدا هذا البروميي برودوي ميكس. دونك البرودوي ميكس واش فيكتور ولا شكون اللي تفهم هذيك المره؟ فيكتور ولا سكالير؟ سكالير بلاتي نشوفوا كلش. كاين اللي كيقول فيكتور كاين اللي كيقول سكالير. دونك شنو هو بلاتي نكتبها هنايا؟ شنو هو لا ديفينيسيون ديال البرودوي ميكس؟ دونك برودوي ميكس انتر 3 فيكتور U كنرمزوا له بحال هكا يو في مثلا دبليو اللي هو اون فيت يو سكالير في فيكتوريال دبليو. اوكي دونك بغيت نعرف هذا واش سكالير واش يعطيني عدد واش الريزلت تعطيني عدد ولا تعطيني الاخر. كندير غير واحد ليتود غير فهمتيني فينومين انا غير صوريا بلا ما نحسب. هنا عندي في فيكتوريال دبليو. هذا شنو هو هذا؟ فيكتور هذا سنا فيكتور. درتي له برودوي سكالير مع يو شنو غادي يعطيك؟ يعطيك سكالير لامدا. دونك لو برودوي ميكس راه سي ان سكالير. اي كيس كو ريبريزونت؟ دونك الا رسمتي ثلاثه ديال لي فيكتور، الا رسمت مثلا ثلاثه ديال لي فيكتور، الفيكتور الاولى فيكتور الثانيه واحد الفيكتور الثالثه بيان سير ما خصهاش تكون كتنتمي لو بلون. اوكي دونك هاد ثلاثه ديال لي فيكتور كيكونوا ليا واحد الباراليلوغرام. دونك باراليليبيبيد دونك واحد ماشي مكعب شنو كيتسمى مكعب معوج. اوكي وهذا لو فوليوم ديال هذا المكعب دونك هذه هي يو وهذه هي في وهذه هي دبليو بيناتهم بيان سور واحد السيرفان زاويه. اوكي وهذا المكعب هذا شنو هو الحجم ديالو؟ الحجم ديالو هو هذا العدد اللي غادي تلقاه هنا. سي بون ميرسي بروف. خلاص الا بغيتي تحسب لو برودوي ميكس شنو غادي دير؟ اول حاجه كتبدا بالبرودوي فيكتوريال وفاش كتسير البرودوي فيكتوريال كدير لو برودوي سكالير يعني كدير جوج ديال لي زيتاب جيومتريكمون il représente لو فوليوم ديال اللي كيحصلوا ثلاثه ديال المنتجات. داكور مسيو شي كتكون لا كيسيون باش كنستعملوا هاد لو برودوي ميكست كيقول لك حسب لي لو فوليوم. دونك في الكريست سيرتو في الناس اللي غادي تقرا لا كريستالوغرافي دونك الكريستالوشيمي ولا الكريستالوغرافي غادي تحتاج بزاف الحساب ديال لي فوليوم. دونك الحساب ديال لي فوليوم وانت مثلا كتعرف ثلاثه ديال لي فيكتور. اوكي
دونك هذيك الساعه غادي تستعمل لو برودوي ميكس باش تحدد لو فوليوم. في لا ميكانيك دي بوان ما غاديش نحتاجوه بزاف. اوكي نقدروا نلقاو اكسبريسيون مثلا فيها البرودوي فيكتور والبرودوي سكالار وبرودوي فيكتوريال، مي ما غاديش تحتاج الفوليوم يعني اللي كنعرفوا حنا الحجم، حساب الحجم غادي نحتاجوه اكزاكتومون في لا كريستالوغرافي. الناس اللي غادي تكمل اللي غادي دير لا شيمي بيان سور بويسك ديفينيها في لا ميكانيك دي بوين، سافو دي غادي نلقى دي زيكسبريسيون مثلا ديال لاكسيليراسيون فيها مثلا هذا الحساب هذا، دونك خصني ندير هذا الحساب، نعرف ندير هذا الحساب. هي فريمون ما عندهاش شي سونس فيزيك، مثلا باش نقول لك لاكسيليراسيون برودوي سكالير ديال لا فيتاس فيكتوريال او ام ما عندها حتى شي سونس فيزيك، ما عندهاش لو سونس فيزيك ديال الفوليوم. اوكي مي ماتيماتيكمون لي ريبريزونت لير او لو فوليوم اونتر 3 فيكتور. اوكي دونك خليونا في الماط. اوكي دونك هنايا حاولوا تصوبوا لي هذه باش ندوز للتمارين الثاني هو اللي فيه شويه ديال دونك اللي نسى مراكش. دابا نصيفط لكم الاخر الا بغيتو هاد لي زيكزارسيس. مراكش هما اللي عندهم واحد الغوكوي فيه التمارين كاملين، دونك اللي بغا دابا نصيفطوا له. اوكي دونك ديتيرميني اون باز orthonormale direct dans le premier vecteur et collinéaire au vecteur 1 2 2. دونك هنا شنو خصني نحدد؟ واحد لا باز orthonormale. ça veut dire quoi orthonormale؟ شكون اللي فكرني؟ متعامد ممنظم. دونك خصني نحدد واحد لا باز. دونك فاش كنقول باز orthonormale فيكتور كيكونوا لي فيكتور ديالهم mathématiquement مثلا une base orthonormale A1 A2 A3 كيكون A1 سكالير A2 كيساوي شكون. دونك العلاقه العامه غادي نتعلموا شويه هادشي ديال السوب، غادي يبقى يدخلوا لكم واحد لي سامبول بحال هكا. شنو كنقصد هنايا؟ هذا كيتسمى له سامبول ديال كرونيكير كيساوي الزيرو الا كانت اي كتساوي الا كانت اي ديفيرون دو جي، وكيساوي 1 الا كانت اي ايتيغال ا جي. و اي و جي سو سون دي زانديس، غير واحد لي زانديس. سا فيدير كوا؟ الا كانت مثلا اي كتساوي جي، مثلا عطيني شي جوج دو فيكتور متساوي، مثلا اي سكالير اي شحال كتساوي اي سكالير اي ديال لا باز كارتيزيان؟ هي واحد. دونك الا كانت اي هي جي او لا جي سكالير جي، هادو راه كاملين نفس الحاله. الا كانت اي ايتيغال جي يعني هاد الانديس كيساوي هاد الانديس، سا فيدير عندي نفس الفيكتور. اوكي يعني اي سكالير اي ولا جي سكالير جي ولا كا سكالير، هادو كاملين كيساوي واحد. سي بون. وإلا كانوا مختلفين، الا كانت مثلا اي ديفيرون دو جي، شنو كتقولي العلاقه؟ يكونوا بيربونديكولير. يعني الا كانت مثلا عندي اي سكالير جي او لا جي سكالير كا، الفيكتور جي سكالير كا او لا اي سكالير كا، هادشي كامل خصو يعطيني زيرو. دونك هذه هي معنى كاينه حتى في لو برودوي فيكتوريال A1 فيكتوريال A2. بلاتي ما تفوتش بلاتي هذيك حتى كنزيد ديريكت، حتى كنزيد لو تيرم ديريكت. الا ما قلتلكش ديريكت غير هاد العلاقات هادو. الا قلت لك ديريكت ديك الساعه كتزيد العلاقه ديال البرودوي فيكتوريال. سي بون. دونك هنا في هذا المثال ديالي زاد لي يعني واحد ديريكت. دونك ديريكت خصني نزيد واحد العلاقه. دونك هذه معنات اوكتوغونال. قلنا اوكتو نورمال. دونك اوكتوغونال او نورمال سا فيدير كوا؟ خلاص ما قالوش لا نورم هي اوكتوغونال. نسيت هنا. دونك يونيتير. دونك الا زاد لي يونيتير سا فيدير لا نورم ديال اي خصها تكون كتساوي لا نورم ديال جي، خصها تكون كتساوي لا نورم ديال كا، خصها تكون كتساوي واحد. الا زدت لك يونيتير ولا زدت لك ديريكت Former un triade direct. دونك هنا خصني نحضي مع لو برودوي فيكتوريال. سا فو دير كو اي فيكتوريال جي خصها تعطيني كا، جي فيكتوريال كا خصها تعطيني اي، باقي علاقه ثالثه فيكتوريال اي كتعطيني جي. دونك هاد ثلاثه العلاقات عاوتاني الا كانوا عندي فيريفي كنسميه اون باز اللي هي ديريكت. وباش نعقل هاد ثلاثه العلاقات تو سامبلومون غادي نحاول. دونك كنحاول اجوتي غير الدراري. اوكي دونك الا كانوا عندك ثلاثه العلاقات فيريفي ما بين لي فيكتور دو باز، دونك باش تعقلوا عليهم كتحط اي هنايا، كتحط جي هنايا، كتحط كا هنايا، كتزيد تحط اي هنايا، تحط جي هنايا. اوكي دونك باش تعقلوا على ثلاثه العلاقات غتمشيو في هذا لو سونس. الا درتي اي فيكتوريال جي خصها تعطيك كا، درتي جي فيكتوريال كا خصها تعطيك اي، وانت غادي اي عاوتاني درتي كا فيكتوريال اي خصها تعطيك جي اكسيتيرا. سي بون. عقلوا على هذا لو سونس. ولا لقيتي مثلا جي فيكتوريال اي شنو خصك تزيد؟ موان كا. واحد الموان تو سامبلومون. سي بون. متفاهمين على هذه القضيه ديال ديريكت.
فاهمين ولا مازال؟ اوكي ممكن نحاول نحط هذا الشيء حتى استاذ هذيك كولينيير يعني غادي نديرو برودوي فيكتوريال تاعنا بلاتي اش كاينه لا كولينيير وي بلاتي نحيد غير هادي اوكي نرجع دابا للتمارين ديالي ونحاولوا نحلوه شويه حيت فيه واخا كيبان صغيور اوكي دونك هادشي دابا عرفنا شنو هي باز ثلاثه ديال لي فيكتور اللي ما كينتميوش لنفس لو بلان ça veut dire ils ne sont pas coplanaires اوكي دونك ثلاثه ديال المنتجات اللي ما كينتميوش لنفس لو بلان الا كانوا كينتميو لنفس لو بلان كنقول بانه ils sont coplanaires الا كانوا كنقول ne sont pas coplanaires اوكي دونك غنرجع للتمرين ديالي ونحاول نحلو قال لي اون باز اورتو نورمال ديريكت وكنعرف دونك هاد لا باز قلنا شحال كتكون فيها فيكتور نورمالمون اون باز كيكون فيها ثلاثه ديال لي فيكتور 3 انا شنو كنعرف هنايا كنعرف فيكتور وحده هي 1 2 2 اوكي دونك 1 2 2 دونك هذه نسميها هي بيتي في 1 مثلا دونك دابا خصني نحسب نقلب على بيتي في 2 ونقلب على بيتي في 3 يلا شكون اللي مكانو يصوب لي هذه وشنو عطاني هنا عطاني واحد اللعيبه قال لي بان لو بروميي فيكتور نسمي هذه سوا ندير هذه نخليها هكا نسمي مثلا هذه الدوزيام فيكتور دونك لو بروميي فيكتور هذه مالها مع في 2 قال لي بانهم ils sont collinéaires ça veut dire quoi collinéaire produit vectoriel ديالهم égal à 0 égal 0 produit vectoriel او لا الا لقيتي مثلا واحد العلاقه ما بين في 1 و في 2 دونك الا مشيتي بينتي بامكانك بلا ما دوز من برودوي فيكتور الا بينتي بان في 1 كتساوي ايكال كا فوا في 2 واحد كا فوا في 2 اولا في 2 كتساوي مثلا كا حيت كنعرف في 2 اولا في 2 كتساوي مثلا واحد كا فوا في 1 اذا لقيتي واحد العدد كا تيل كو في 2 كتساوي كا فوا في 1 ça veut dire ils sont collinéaires بروف حنا ما عارفينش في 1 وي هي اللي علاش نقلب دابا اول حاجه خصني نقلب نحاول دابا كنقلب على اون باز هادي نحاول نردها اونيتي غا بعدا فهمتيني عاد نقلب على لاباز حيت في دو راه ماشي اونيتي اوكي الا حسبتي لا نورم ديالها غادي تلقاها ديفيرون دو 1 نردها اونيتي يعني ديك في 2 غير ماشي كاينه في لاباز غير فيكتور كيلكونك ونسميها غران في 2 باش ما نخلطهاش مع في 2 اوكي دونك اول حاجه غادي نردها اونيتي كي كندير نردها اونيتي دونك حيد هذا لو فيكتور على لا نورم تاعك كندير لو فيكتور على نورم دونك يعني غادي نشد اي بلس 2 جي بلس 2 كا ونقسمها على راسين ديال 1 او كاري زائد 2 او كاري زائد او كاري 2 او كاري على 3 دونك تجيني 1 على 3 اي بلس 2 على 3 جي بلس 2 على 3 كا اولا قلنا كنرمزوا لها بحال هكا 1 على 3 2 على 3 2 على 3 دونك انا لقيت دابا الفيكتور الاولى اللي كتنتمي لاباس اوكي قلنا العلاقه ما بين في 1 دونك حاولوا تلقاو لي في 1 حيت هي اللي قلنا كاينه واحد العلاقه ما بين بوتي في 1 وهاد في 2 دونك لقاو لي شي عدد كيلكونك تيل كو في 1 مثلا كتساوي كا في 2 يعني نلقاوها بانهم يونيتير ونقولوا ايغال 1 ونحثوا على لي كوردوني ديال في وي مثلا الا قلت لك عطاني شي فيكتور دونك هنا قلنا باز اورتونورمي اوكي دونك الا قلت لك عطاني بعدا الفيكتور اللي عموديه عطاني شي فيكتور عموديه على في 2 جيب لي شي فيكتور ça veut dire quoi عموديه ça veut dire que v1 scalaire produit v2 scalaire est égal à 0 ياك يلا عطاني غير انطلاقا من هنا ايماجيني نلقاو لا نورم ديال في 1 منها سوا غادي ايماجيني مثلا سيبوزي بان في 1 كتساوي واحد ا الاحداثيات ديالها هما ا بي سي ونستعمل لو برودوي سكالار ايتيغال ا 0 غادي نطيح ثلاثه ديال لي زيكواسيون غادي نعقدها شي شويه فهمتيني دونك شنو غادي ندير هنايا الا كنت غير العكس ديالو موان 2 3 واه الا كنت عطيني شي فيكتور تريفيال شي فيكتور تريفيال هي الزيرو حيت الا درتي الزيرو في واحد تعطيك زيرو ناقص واحد هذه اللي سولتك واش هاد في 1 اللي بيربونديكال على في 2 نجربوها الا درتي في 1 سكالير في 2 شنو غادي تجيك 1 تيير 2 تيير 2 تيير سكالير قلنا 0 ناقص 1 الا حسبتي لو برودوي سكالير هنا 1 على 3 في 0 0 2 على 3 في ناقص 1 ناقص 2 على 3 و2 على 3 في 1 زائد هادشي شحال كيساوي
كيساوي 0. دونك انت لقيتي فيكتور في 2 بلا ما تحسب حتى شي حاجه. ماشي ما نقدروش ناخذ واحد الفيكتور اللي نول فيكتور نورمالمون لا باس خصها تكون فيكتور نون نول. داكور. حيت قلنا بان لا نورم ديالها ممكن تساوي 1 باش تكون لا نورم ديالها كتساوي 1 خصها تكون اوتوماتيكمون نون نول. دونك هاد لو شوا ديال في 1 اربيترير هذا اربيترير. قلب لي الا كتقلب لي حيت راه كاين اون انفينيتي بزاف ديال لي فيكتور اللي عموديين على في 1. الا تعطينا انا غير فيكتور وحده كتشوف غير لي كوردون ديال الاخر وتشوف كيفاش دير شنو هما العدد اللي تشوازي باش تعطيك 0 باش يكون البرودوي سكالا. اوكي بيان سور هذه راه ماشي يونيتير. هنايا دونك هذه نسميها غران في 1. دونك هذه غير واحد الفيكتور كيلكونك اللي عموديه على في 2 نسميها غران في 1. دونك شنو خصني ندير لهاد غران في 1 عاوتاني باش ما خصني يونيتير ديال نردها بوتي في 1. يعني غادي ندير هي غران في 1 مقسوم على المنظم ديال غران في 1 وها انت لقيتي الفيكتور بوتي في 1. ولا بغيتي تلقى الفيكتور الثالثه كتستعمل لو برودوي فيكتوريال حيت قلنا كاينه علاقه ما بين هاد ثلاثه ديال لي فيكتور. دونك الا لقيتي بوتي في 1 ولقيتي بوتي في 2 وبغيتي في 3 شنو هي في 3 الا كان اون باز اوتونومي ديريكت في 1 سكالير لا فيكتوريال في 2 في 2 تري بيان كدير في 1 سكال في 2. اوكي دونك هنايا غير كنلعبوا شويه بلي فيكتور وصافي ما كاينش شي حاجه اللي كبيره. سي بون الشباب. كنا ساعه كنت عاود ندير غير ساعه. اوكي ماشي مشكل. المهم واش فهمتوا الدراري؟ دونك الكور ديال الميكانيك وي ماشي مشكل. كاين اللي كيدير بالديابو الميكانيك مع الديابوزيتيف ماشي حتى تما. دونك الميكانيك خصك ضروري تخبط في السبوره سيرتو فاش ندخلوا للبارتي السينيماتيك. دونك كتكون شويه الامور يعني خصها لاناليز بزاف ديال لاناليز وعاد خصك بزاف ديال لي زانتربريتاسيون. اوكي يعني خصك تفسر علاش مثلا الماط مازال الماط داكشي انانيمي ما كيتحركش ابستري ما تحتاجش لانتربريتاسيون. في الفيزيك اي ريزولتا لقيتيها خصك تقول علاش هذه حيت كاين اللي كيلقى مثلا ما نعرف الفيتاس كيحسب الفيتاس ديال شي طوموبيل كيلقاها 200,000 كيلومتر في الساعه وكتجي عاديه وكيكمل. اولا كيلقى لاماس ديال الذره 20 طن وكيكتبها ما كيردش البال. اوكي دونك ديما في لا فيزيك المهم الا كنتو تبقاو معايا تعلم دير جوج ديال الحوايج. دير لاناليز ديمونسيونيل سافي دير كوا لاناليز ديمونسيونيل. مثلا فاش تلقى شي ريزولتا مثلا لقيتي لا فيتاس لي زونيتي لقيتي لا فيتاس مثلا انت كتساوي حسبتي في لقيتيها كتساوي دي على تي ولا نديرو حنا تي على دي فهمتي. المهم درتي شي حساب لقيتيها كتساوي دي على تي ولا شي حاجه بحال هكا. دونك اول حاجه هذاك الريزولتا اللي لقيتي كتحاول تحسب ليميتي ديال مثلا دي كنعرفها المتر خصني نقلب ندير هنايا تي على دي. دونك لو طون كنعرفو هو السكوند ولا ديستانس هو دي متر. دونك كتجيني 20 عندها الوحده ديال السكوند على المتر. دونك شي حاجه ماشي هي هذيك. اوكي دونك كترجع تعاود تفيريفي لا غولاسيون. دونك هادشي كيتسمى لاناليز ديمونسيونيل. يلا خدمت مع واحد الدري في فرنسا البارح ما عرفتش واش باقي عندي هنا. اوكي هادشي اللي درنا هاد النهار. اوكي دونك شي واحد دري كلاس بريبا كيركزوا بزاف مع لاناليز ديمونسيونيل. قيل هاد الفوق. دونك اي تمرين لاحظت فيهم اي تمرين حتى كيديروا لاناليز ديمونسيونيل عاد كيخدموا التمرين. ما عرفتش فين درتها صراحه لا سيونس معاه. اوكي قيل هنايا. اوكي دونك هنايا واش جو بونس هذا وي. دونك نحاول. دونك هادو هما التمارين. دونك راه الكلاس بريبا مثلا في فرنسا ولا في شي قنت واحد اخر راه كتقراو نفس النيفو. عندك كيحسب لكم راه الناس كيقراو شي نيفو واحد اخر راه بالعكس هما كيقراوش داك الشيء ساهل. دونك الا وريتكم مثلا غير لي زيكزارسيس اللي كنت خدمت معاه غادي يجيوكم هادشي نتوما ديال الباك. دونك هذا هو ليكزارسيس اللي خدمت معاه. دونك ما عمركم ما تحقروا راسكم تقولوا حقا راه النيفو ديالنا طايح ولا. دونك هنايا دوني ليكواسيون او ديمونسيون دو لا بيرميتيفيتي. دونك كدير دونك هادشي مدخلين هما الالكتريسيتي مع ندوزو الميكانيك. لوسيلاتور هارمونيك نو امورتي كيعطيك ليكواسيون ديفيرونسيال. نتوما خلاص كتعرفوا تخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هادشي راه ديال الباك الا عقلتو راه قريتو. ما عرفتش كملتوا البروغرام ديال الميكانيك ولا ما كملتوش ديال الباك. الباك كملتوا البروغرام ديال الميكانيك؟
كاين اللي يكملوا كاين ما يكملوش. اوكي دونك فاش كتشوف هنا مثلا هاد لا فيغور هادي راه ديجا خدمتوها في الباك، هادشي راه ما تلقاوش في السوق، هما راه عندهم هادشي في الكلاس بريبا ام بي اس اي واقيلا، يعني كيبداو معاهم داك الشيء من الديبار كاع. اوكي دونك ما عمرك تحقر تقول راه ما داك الشيء راه بدينا نيوتن كدير المجموع القوى كيساوي صفر، داك الشيء اللي قرينا في التاسعه، وكتبقى تحل المعادله ديال الاسقاطات. دونك حاولوا الدراري تركزوا سيرتو في لي سيونس الاولى، حيت لي سيونس الاولى عندهم واحد لامباك بسيكو شويه كبير. اين فوا كتدخل كتلقى الستاد كيشير، كتلقى الدراري ديال سيونس مات مثلا كيجاوبوا مع الدراري ديال الفيزيك والاس بي تي على باب الله كما كنقولوا، يلاه كيكتشفوا. دونك كيبقى يقولوا حقا راه حنا ما قاريينش، حنايا ضعافين، راه كلشي كيتزكاطا ابري، فهمتيني؟ غير في الاول كيبان ديك الفروقات، مثلا الدراري ديال سيونس مات قاريين بزاف ديال لي شابيتر فهمتيني في الماط وفي الميكانيك في الفيزيك اكسيتيرا. دونك الشباب حيدوا لنا الميكرو. سي بون باقيين دي كيسيون الدراري؟ دونك اللي عنده دي كيسيون عاد نشوف لي كومونتير. سمح لي ما كنتش كنشوف لو لين تيليجرام واتساب مي وي لي جروب ديال الواتساب كاملين عامرين، خصنا عاد نحلوا عاوتاني شي جروب واحد اخر. دونك انا نخلي لكم النيميرو، ما عرفتش يوسف معايا هنايا، انا نخليكم لي ليان الكتروستاتيك. يوسف حتى يقاد لا شي سيونس واقيلا جو بونس ديجا دار شي سيونس، دونك يوسف راه ديجا عمل اون سيونس. بلاتي انا نصيفط لكم لي ليان. دونك هادو هما لي ليان ديال البروميير سيونس، تيليجرام، السيت. دونك حتى السيت الدراري اللي بغى يمشي يبدا القرايه من دابا، راه عندنا السيت راه فيه كلش. وخلاص نسيت ما درتش على واحد الحاجه حيت كيسولني بزاف في البريفي. بالنسبه لي سيونس بريفي غالبا غادي يبداو السيمانه الجايه. دونك اللي مازال ما دارش الانسكريبسيون، المشكل الا عمر الجروب، حيت دايرين جروب ما يفوتش 25 30. دونك الا عمر الجروب خصو يتسنى حتى يعمر الجروب الثاني، يعني تقدر ما تبداش في اكتوبر، تبدا حتى الشهر اللي موراه. وانا كنفضل انكم تبداو، يعني الا كنتي دير لي كور سوتيان بداو من الاول، ما تسناش حتى لوسط العام ولا حتى التالي. اوكي دونك انا حط لكم غير لو سيت. دونك هذا هو السيت، غادي تلقاو فيه هنا تقريبا جميع لي زانسا. بيان سور كاين دي زانسا اللي ما عندناش البروغرام ديالهم كامل، دونك اللي عنده شي درايف بحال هكا وبغى يصيفطو نحطوه في السيت مرحبا، باش كلشي يستافد. دونك هنا اللي عنده مثلا شي كور، دونك هنا كديروا الانسكريبسيون غير باش يبقى يطلع لكم داك الشيء. هنا اللي عنده مثلا ان كور وبغى يحطو لنا، كتدخل هنا وكتحط الكور ديالك فيما بغيتي، فهمتي، كتابلوديه هنايا في الدرايف، وحنا كيطلع لنا وكنعاودو نحطوه في السيت. سي بون. مثلا هنا الكور ديال لينسا تيطوان كتلقاو فيه كامل. دونك الدراري ديال السي بي 2 صراحه تبارك الله عليهم، حاطين جامعين لي كور كاملين. مثلا كتدخل 2020 كتلقى الاس 1 كامله بلي بي دي اف، بلي كور مثلا كتدخل لا جاب ولا ميكانيك. دونك كتلقى فريمون لي شابيتر كاملين محطوطين بلي تي دي بلي زيكزام. اوكي دونك اللي عنده شي حاجه يخلي انا راه حطيت لكم لو جروب، حطيت لكم الاخر الواتس التليفون ديالي، الواتساب ديالي. دونك اللي عنده شي درايف وبغى نبيبليو مع الدراري يحطوا لنا. مسيو كيفاش ندير؟ بالنسبه للانسكريبسيون كاين سوا المهم هو السيت غادي تلقاو فيه جميع لي زانفورماسيون على العرض كيفاش داير، حيت حنايا ان سونتر اللي هو اولين 100% اولين، ماشي بحال لي سونتر اللي كيديروا لوكال. بونسوار بروف. دونك هو يوسف هو اللي يقدر يشرح. يوسف بونسوار بروف. واه سي يوسف انت اللي هضرتي. عافاك الا ممكن تشرحني على لي زوفر اللي كاينين ولي موديل. واه بالنسبه لي زوفر غالبا غادي يكونوا في هذا لو بلان مايزوم. اوكي حيت كاين الكلاس بريبا، كاين الانديفيديوال، يعني الا بغيتي تقرا بوحدك مع بروف. السلام عليكم. وي حمزه. هو سي يوسف. كتسمعوني الشباب؟ الصوت واضح؟ انا وي كنسمعك. اوكي. بالنسبه للدراري اللي كيسولوا على لوفر بين ساينس، دونك كما شفتوا بحال هاد لي سيونس راه اليوم تبارك الله كنحضر 70 واحد، ولا سيونس راه كانت مزيانه. اوكي واخا ما تبعتش معكم من الاول، مي راه ما كانش فيها بزاف الضجيج. لا ما كانش الضجيج صافي زوينه. كنخدموا في لي سيونس بواحد العدد ديال 25 واحد. علاش؟ لان 70 واحد كاين الناس اللي كيحشموا ما كيقدروش انهم ياكتيفيو الميكرو ويسولوا. 25 واحد كنكونوا متعارفين ما بيناتنا، كتاكتيفي الميكرو كتسولوا بروف كتسولوا. دونك منها اولا الكاليتي ديال ليماج كتكون مزيانه كما شفتوا مع السي حمزه. اون بليس دو سا ديك النوت
اللي كان كيشرح فيها 5 ساعات دابا دابا سيطاكم بي دي اف تحول بي دي اف وكتلقاها في هذه البلاتفورم، يعني ماشي في واتساب كل مره تفورماط لك واتساب كيمشي لك الدوكيومون ولونجيسترومون ديال لا سيونس بحال مثلا اللي ما كانش حاضر. لونجيسترومون كتلقاوهم بحال هكا، دونك اللي غادي تسجلوا معنا مثلا كتدخل، يعني الا ما كنتيش حاضر كيبقى لك لونجيسترومون ديال خاصك تدخل بالكونت ادمين ديالك باش يطلع لك. مثلا كتلقى الكور بحال هكا، يعني فاش كتسالي السيونس كنحطوها مثلا في السيت، حيت كاين اللي ما غايقدش يحضر مثلا ولا عنده لي زيكزامان. دابا انا تدخل بالكونت بالكونت ادمين. اوكي. المهم الشباب، هذا الشيء هذا كتكون سيونس بار سيمين فيها 2 اور. بالنسبه للاخر، بالنسبه فاش نصيفطوا الفلوس بور لي جور سوبليمونتير لا الدراري بور بلو دانفورماسيون بور لو بايمون اكسيتيرا. نخلي لكم لو نيم، نخليكم لو نيم ودويو معايا الله يرضي عليكم في هذا لو نيم. مثلا هنايا غير باش نشرح لهم يوسف كيفاش كيبان لهم، حيت حنايا سونتر 100% اولين، يعني ماشي بحال هذوك اللي كيدير لك الكاميرا اللور وكيشرح السونتر وتعقل انت لايف فيسبوك ولا لايف في الانستغرام ولا ما نعرف وكيشرح في السبوره ما كيبانلكش. حنا ايكيب اللي كتخدم غير اولين، يعني عندنا الماتيريال ديال اولين، طابلت جرافيك، بي دي اف كيوصل لك، وفي السيت لورغانيزاسيون في السيت. مثلا اون فوا كنساليو لا سيونس كتجي مثلا كتدخل بالكونت ديالك، كتجي مثلا لهنايا كتلقى مثلا لا سيونس هنايا محطوطه، ماشي في يوتيوب، هذه في السيت غير كتبان بحال اليوتيوب. اوكي، كتلقاوها هنايا وكتلقاو البي دي اف من تحت منها مكتوب، دونك لي سيونس كاملين كتلقاوهم هنايا. اوكي، كتلقى الدوكيومون. يعني انت في لا سيونس فاش كدير هاد لي كور سوبليمونتير خصك اقل مجهود، يعني ماشي مثلا واحد كيشرح لك باغ اكزومبل في شي طابلو ولا كذا كتحتاج انك تعاود لا فيديو مره اخرى باش انك تكتب داكشي اللي كيكتب. دونك هنا كيبقى لك البي دي اف كما شفتي مثلا كنشرحوا هنا في الثيرموديناميك، كما في لا ميكانيك تيبقى لك لو دوكيومون بي دي اف. من تحت هاد اللوسون اللي شفتي نقدروا نكريو شي كويز، شي كونترول بلس ان ولا شي حاجه. وي كيكونوا لي كويز وكيكونوا لي كونترول شاك موا، دونك هذا لا تقدر مثلا تكري حتى تحت كل سيونس. اوكي لو مثلا واحد 5 مينوت يكري واحد الكويز باش هكذا تزيد تثبتوا المعارف ديالكم. اوكي لي موديول بالنسبه للدراري كاين ميكانيك، كاين فيزيك 1، كاين ثيرموديناميك، كاين لاناليز، كاع لي موديول كاملين اللي تحتاجوا راه كاينين. دونك سيل فو بلي دونك سيونس 2 اور، دونك سيونس وحده دو 2 اور بور شاك موديول باغ سيمين. اوكي كان خليت لكم لو نيم اللي محتاج بلو دانفورماسيون كل شيء يخلي لي الاخر. دونك بور لي جروب راه تقريبا الاول راه تقريبا راه نقولوا فينيناهم اليوم. اللي محتاج انه باش انه يدخل الجروب الثانيه قبل ما تسد حتى هي في هاد لي موديول كاملين، تيرمو، ميكانيك، اناليز، الجبر، الكتروستاتيك، سيركوي الكتريك، اكسيتيرا اكسيتيرا. وحتى اللي بغى يشوف دي زيكستري من ليكسبليكاسيون يدخل غير اليوتيوب، راه كاين دي زيكستري في كل موديول. يدخل البلاي ليست، يقدر يبارطاجي معكم السي حمزه البلاي ليست، بارطاجي مع السي حمزه في اليوتيوب. كاين الدراري دابا اللي كيجي يسولوني تيقول لك باغي نعرف اليوتيوب راه اللي حط لهم الجروب. لا غير نوريهم لي موديول في البلاي ليست مثلا اللي باغي يدير باش غير ياخذوا فكره الشباب. واللي عنده شي كيسيون خليه في هذاك النمره غدا بالصباح ان شاء الله، ماشي دابا. خليه غدا بالصباح. لا انا مازال فاتحين مازال فاتحين. بالنسبه للدراري غير باش حيت دابا الاونلاين مازال ما دخلت بزاف في الثقافه المغربيه. هنايا باغ كونط مثلا على برا كتلقى كلشي كيدير اونلاين. علاش اونلاين؟ اول حاجه كتربح الوقت ديال الديبلاسمون، مثلا ما كديبلاسيش تمشي حتى للسونتر الساعه تمشي في الترونسبور، الوقت كيكون اديكوات. مثلا الا كانت عندك كونيكسيون مزيانه، حتى الدراري اللي كانوا خدامين معنا ديك العام ما عندهمش شي كونيكسيون مزيان كيعاودوا يشوفوا لونغوزيسترومون، واللي ما فهمش شي حاجه دايرين واحد الجروب واتساب. دونك هذا هو لوفر باش نزيد نشرح لكم لوفر كيكون فيه لاكسي للبروف ديالك، يعني ما فهمتيش شي حاجه في الكور ديالك كدير له واحد الكابتور ديكرون كتحطها في الجروب وكيجاوبك واحد البروف ديالك. اوكي بيان سور السيت غادي يكون غراتوي، دونك غادي يكون فيه لي سيونس كاملين. شنو كاين السي يوسف عاوتاني اللي نسيت؟ كما قلت لكم الفرق ما بين سونتر قلنا بالنسبه اوكي كاين لو جروب كتكون ليميتي في واحد العدد قليل باش ما يكونش الضجيج. اوكي وكما قلت هادشي بحال ما كتقرا انت في لانسا مثلا، لانسا كتقرا ولا في ليفاستيت 6 سوايع بالنهار وكتكون كاري في شي بلاصه ولا ساكن في شي بلاصه غديبلاصي عاوتاني واحد الساعه ولا كذا وكتكون عيان وغترجع عاوتاني وفي فصل الشتاء راه كتولي في شكال عاوتاني. متفقين؟ دونك حاول انك كاين بروغرام بيان سور كاين كيستيون واش كاين انسا وانسام. وي كاين انسا والانسام الدراري. حاول انك
كتقلص عليك هذا المجهود كامل. اون بليس دو صح حتى فاش كتكون في لوسونتر لو بروف كيكتب لك اكزرسيس في السبوره ولا كذا، كتسنى يدور عليكم فين غديروا محاوله، امتى كيعطيك لا كوريكسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. واش متفقين؟ وكتنوطي معاه. يعني لا سيونس تقدر تخدم فيها في لا ميكانيك مثلا ما تقدرش تخدم فيها حتى بروبليم واحد جوج ديال لي سيونس. مي هنايا كتلاحظ بلي راه بافو كتلقى سيونس كامله ساعتين خدمت فيها بروبليم كومبلي فيه كل شيء. واش متفقين الشباب؟ دونك شكون اللي عنده شي كيسيون كونسيرنون هذا الشيء ديال الاونلاين كما قلت خايب في الكاليتي ديال ليماج اللي كيخص تخدم سبور ولا كاميرا كانون ديال 5000 ولا 6000 درهم راه ما كاليتي ليماج راه ما فيها والو. دونك خصك شي كاميرا ديال هوليوود باش ما يجيكش معاك شنو كاين في السبور. لا بالنسبه للدراري الا كان غادي يدير مثلا لي كور سوتيان مع شي واحد كيشرح لك في السبوره كننصحك غير سير قرا في اليوتيوب بلا ما تمشي كاع. بالنسبه لاشنو اخر حتى الكتابه بحال مثلا انت كما كتقول قريتي 6 سوايع في النهار وغتجي عاوتاني تبقى تنوضي غتكتب ساعتين. نو حاول ان تكون عندك شي حاجه. دونك الا كاين دي كيسيون مرحبا حتى في البريفي اللي بغى يسول تاع الكور ولا ما كيبغيش يتفتح لي بارتي انصاف سيت بارتي انصاف سيت اين انصاف هو تفتح لي انا وقال عندي كونيكسيون زوينه. حاولوا ديروا انغيسترومون تسجلي فيه. كاينين دي زانسا اللي مازالين فيهم لي كور ما كاملينش مثلا شي وحدين مازال ناقصين. الدراري الدوزيام اني هما اللي كيخليو لينا هاد لي كور. حيت الدراري اللي كانوا معنا هذيك العام لا تيطوان راه خدام يلاه دخلت خدام. وي السبب انا غادي دونك تنصيفط لك الدرايف ويصال حتى تخلي لي شي ميساج الاخر ونصيفط لك اللين ديال الدرايف. حتى اللي فاتو لا سيونس الفيزيك اللي هو الكتروستاتيك مانيتوستاتيك غيلقى في لاشين يوتيوب غيلقى لا سيونس اللي دازتو قبل الثيرموديناميك كذلك في لي سيركوي الكتريك حتى هما كاينين الكتريسيتي حتى هو كاين. دونك باش انني نسالي الشباب راني قلت كما قلت غنخلي لكم لو نيم واللي مهتم يتواصل معايا يخلي لي ميساج اليوم. اللي قدرت انني نجاوبو اليوم ان شاء الله. اللي ما قدرتش انني نجاوبو دوما ماتا ان شاء الله غادي ندير معكم ابيل كل واحد اللي ما فهمش اي حاجه. وي ميرسي. اوكي ودوما ما تنساوش باقيين دي سيونس السبت والحد كاملين دي سيونس بيبليك. يعني واخا ما ديرش ما تكملش معنا في الجروب ولا في لي كور سوتيان في لي كور بريفي او موان حضر هاد لي سيونس حيت غادي يعطيوك واحد ديبار باش تبان مع البروف ديالك. دونك هاد لي سيونس راه مهمين بزاف او موان غادي يعطيك يحيد لك هذيك الدهشه ديال الاول صافي الشباب. دونك دوما كاينه اون سيونس ديال لانفورماتيك جو بونس غادي تكون سوا لاناليست ولا جاب سي بون. متفقين الشباب باش نقطعوا. اوكي وحتى انا مثلا الا كنت ديسبون السيت ديال ساينس.com وي يوسف انا الا كنت ديسبون ان شاء الله راه ندير معهم شي سيونس ديكزيرسيس في الالكترو ايمانيتو اللي هي فيزيك اللي هي الكتريسيتي كلها واش كيسميها ديجا كنت خليت لهم واحد الدوفوار. دونك كما قلت للدراري حاولوا انكم تواصلوا معايا في واتساب في هذا النيم بون كوراج. وكما قلت هاد لي سيونس ان شاء الله تعالى غادي يساعدوكم باش انكم ديك لا ترانزيسيون خايبه بين التيرمينال والشيب. ونتمنى اننا نكونوا شرحنا لكم هذا الشيء ونتمنى انكم كلشي يكونوا فاهمين بعد هاد لا سيونس. هذا اون بلوس هذا الشيء باقي اونجستري في يوتيوب. اوكي غنخلي لكم البلاي ان شاء الله. اللي كيتبع معنا في الواتساب غادي يعرف لي سيونس. دونك لا بليبار دي سيونس كيكونوا في الليل مع العشرة ولو ليان كيتبارطاجا في الجروب ديالنا سواء تيليجرام سواء واتساب. غير بغي ناخذ بعين الاعتبار اللي مهتم بالتسجيل بحال مثلا لو جروب الاول راه جو بونس باقيين كيلكو بلاص واش واحد ولا جوج هكذا كل وحدين باقي ما جمعتهمش. لو جروب الثانيه دونك جو بونس على عدد الناس اللي كيتواصلوا معايا جو بونس لو لاندي ولا لو مارتي غيكون مسهل. اللي مهتم بزاف يحاول انه يحجز البلاصه ديالو اوكي ولو انه يكونفيرمي ليا هذا الويكاند على اساس لو لاندي يكمل المرحله الاخرى في الانسكريبسيون اللي هي البيمون. بون سواري بون كوراج. لا سيونس دانفو دوما اوكي انسا جو بونس حيت مازال ما وصلونا لي درايف ديال الانسا ديال اسفي عليها ما كايناش. دونك حتى الدراري ديال الميب راه هما انتريس كيقراو نفس البروغرام دونك ما كاينش مشكل. وي ميب اصلا لا سيونس ديال الترموديناميك ديال البارح درتها نفس الميب والميب سي. دونك اون فوا غادي دونك بقى تدخل للسيت هذا اللي تولني على اللعيبه بقى تدخل للسيت تبقى تلقى لي ميزاجور شاك فوا كاين ميزاجور. دونك اون فوا توصلنا لانسا اسفي صافي غادي نحطوها. يلا شباب ليله سعيده. لونغيسترومون غادي يكون في السيت. الحصه ديال لانفورماتيك معاش غادي يكونوا غالبين مع 10 9 بحال هكا. دونك اون فوا غادي نرسيو لا سيونس غادي نحط لكم لو لين زوم صافي غير تبعونا في هذاك لي جروب واتساب. الله يخليكم هذا لونجيسترومون غيكون في يوتيوب غادي نحطو في يوتيوب ولا نصيفطو لكم في نحطو في يوتيوب نحط لكم اللين
داكور سي بون شكرا بروف مسيو ما لقيتش بلاصه في لي جروب واتساب باش نتلقى بالاكزامان وديك الشيء ما عرفتش يعني منين نلقى باش نتخرج المره الجايه. اوكي خلي لي ميساج عندك النمره ديالي هادو اللي ما عندهمش بلاصه انا نحط لكم الاخر اللي ما عندهمش بلاصه في الواتساب سواء نكريو شي جروب واحد اخر دونك انا نحط لك النمره ديالي وفيها هما لي ليان كاملين سواء الفيسبوك سواء تيليجرام والنمره ديالي هي ديك الاولى صافي سي بون سجلتوها اوكي دونك حاولوا ديروا واحد كوبي كولي لهذيك لي ليان تما وخليهم عندكم شي بلوك نوت اوكي واللي عنده دي كيسيون ابخي مرحبا بهم دونك كاين شي مشكل يلا مع السلامه.